الحصة الفايته اللي ما شافهاش، الله يرحم والدينا الشباب، اللي ما شافش الحصة الفايته يمشي يشوفها باش انك تفهم اشنو غنقولوا في هاد la continuité. غادي نشرحوها professionnel، تبع معايا مزيان. Alors الحصة الفايته قلنا فوقاش قلنا اننا في la continuité عندنا اربعة الحالات. الحالة الاولى وهي في اننا كنبينوها simple، كنحسبوا limite ديال f de x حيث x tend vers في ديك ال point اللي بغينا نبينو انها continue وخاصها تساوي l'image ديال ديك ال point c'est simplement. وقلنا فوقاش كنطبقوا هذا الا كان عندنا intervalle fermé، وفهمنا كيفاش كيكون fermé. الا كان عندنا هنايا x يخالف 2 كنقولوا انه fermé، او برهنا عليها في الحصة الفايته. اللي ما شافش الحصة الفايته يمشي يشوفها. Alors دابا نشوفوا الحالة الثانية والحالة الثالثة والحالة الرابعة. الحالة الثانية وهي فوقاش كنبينوها انها continue à droite، c'est bien. والحالة الثالثة فوقاش كنبينوها انها continue à gauche. والحالة الاخيرة وهي فوقاش كنبينوها انها continue à droite et à gauche، وان à droite كيساوي à gauche، عاد كنقولوا انها ال point انها continue وكتساوي l'image ديال ال fonction، c'est bien. Alors نشوفوا الحالة الاولى، نشوفوا ال définition ديالها عاد نجيو نفهموها. صافي، soit f une fonction définie sur واحد l'intervalle de la forme، راه ضروري de la forme كما كنشوفوا هذا انه ماشي fermé وماشي ouvert، c'est bien. الحصة الفايته شفنا انه fermé، كما كنشوفوا انه fermé في هذه ال partie هذه، ouvert في هذا الاتجاه، c'est bien. يعني انه هنايا x 0 وهنا x 0 plus alpha. غنفهموا هذا الشيء في المثال، حيت كيكون عندنا بحال هذا المجال هذا on a de que f est continue à gauche. صافي كنبينو انها continue في gauche. الا عطاك هذا المجال خاصك تبينها continue à gauche. صافي، en x 0 si seulement si la limite ديال f de x حيث x tend vers x plus، x plus هي droite، حيت كنقولوا droite راه كنرمزوها ب x plus، واما x plus اما كيدير هكا x اكبر من x 0، x اكبر من x 0 راه هي x plus. صافي كتساوي لنا l'image. راه نشوفوا هذا الشيء كيفاش اننا نبين بشوية علينا. Soit f une fonction، ها هي f définie معرفة sur واحد l'intervalle de la forme، ها هو، c'est bien. Alors شكون هو définie؟ يعني معرفه، يعني هذه باش معرفة في مجموعة التعريف ديالها، يعني مجموعة خاصك نحسبوا المجموعة التعريف ونشوفوا واش كتكتب على هذا الشكل هذا، c'est bien. الا جينا لاحظنا هنايا، الا حيدنا هاد ال partie هادي ما هادي حيدناها، صافي بحال ما كايناش، نديرو بحال ما كايناش. عندنا غير هاد المجال، اشنو عطينا هنايا؟ حنا كنخدمو غير هذا، اشنو عطينا؟ x اكبر من جوج، يعني le domaine définition ديال هذا شحال كيساوي لنا؟ x اكبر من جوج، يعني انه جوج plus l'infini. راه هادشي راه c'est simple، هنا راه ouvert حيت عندنا اكبر قطعا، وكان عندنا اكبر وتساوي تكون fermé، c'est bien. دابا نكملو حنا نديرو دابا نحيدو هذا، نديرو la fonction كاملة. هاد la fonction كاملة اشنو عطينا هنايا؟ عطينا f de جوج، عطينا هنا f deux égale zéro. هنا يلزم عليك هاد الجوج هادي، راه لزمها عليك انها داخله في ال domaine définition، يعني لزمها علينا، يعني دخلات، يعني ان هاد الجوج هادي كاينه في ال domaine définition، راه لزمها علينا. هادشي راه فهمنا في ال partie فايته. Impossible تحسب l'image ديال واحد la fonction وديك ال point ما كنتميش ديك ال fonction. بحال دابا تجي انت عندنا هذا D de f، انت تجي تحسب لي f ديال واحد وتجي تحسبها، impossible. علاش؟ لان هذا الواحد هذا ما كينتميش لهذا ال domaine définition، impossible تحسبو. تجي تحسب لي f de جوج، f de zéro، impossible. تجي تحسب لي f de 4، oui كاينه، بقى النتيجة كاينه لان 4 داخله في المجال. صافي هنا راه حسبك f de جوج، يعني هو قال لك جوج راه داخله، يعني خاصك تدخلها في ال domaine définition. صافي نتمنى انكم فهمتوا كيفاش انه كنحسبوا ال domaine définition بحال هاد الاشكال هادي. صافي لان اغلب التلاميذ ما كيفهموش هاد الشيء ديال ال continue، كيعرف غير limite gauche droite، صافي ما كيفهموش professionnel. Alors دابا عرفنا ان ال domaine définition جوج plus l'infini، يعني كيتكتب على هاد الشكل هذا. يعني الا قال continue في هاد الجوج هادي، يعني انت هو راه ما كيقولكش هو في السؤال ما كيقولكش montrer que f est continue à droite، لا كيقولك étudier la continuité de fonction f، كيقولك ادرس continue en point جوج. انت حيت اجي تلقى له هنايا، اجي تحسب له limite، اجي نتايا هنايا غتقول له D de f كتساوي جوج plus l'infini. يعني الا شفناها graphiquement، ها واحد ها جوج، يعني دايرة بحال هكا، يعني من جوج هنا plus l'infini، صافي. يعني هي معرفة غير في هاد الاتجاه هذا، هاد droite، يعني كاينه هي غير في هاد الاتجاه. اما gauche راه ما كايناش. الا جيتي تشوف واش انها continue في gauche راه ما تلقاش، راه ما معرفاش كاع، صافي. يعني خاصنا نمونطريوها انها continue à droite، c'est bien. Alors راه نشوفو هادشي، نخدمو هاد التمرين بسيط. Alors كنحسبو la limite ديال x حتى لاش x plus، ولا حنا نديرو هكا x اكبر من جوج، x اكبر من جوج راه هي x plus، صافي. هنا جوج، عفوا جوج راه هي جوج plus، جوج plus راه هي هادي. اما كنكتبو هاد الكتابة، اما هاد الكتابة، اما هاد الكتابة هادي، كنحيدو ال plus وكتولي x اكبر من جوج، صافي. Alors x ناقص جوج على جذر ديال x ناقص جوج. هنا كنشوفو الطرق، la méthode اللي كنخدمو باش اننا نحسبو continue. جينا عوضنا هنايا غتعطينا صفر، وهنا صفر، صفر على صفر forme indéterminée. يعني هنايا كنديرو la méthode الثالثة اللي كيكون حل ديال الفوق وحل ديال التحت. كما كنعرفوا ان x ناقص جوج، x ناقص جوج راه موجبه، حيت عندنا هنايا اشنو عندنا هنايا؟ عندنا x اكبر من جوج، يعني الا جبنا جوج لهنايا يعني x ناقص جوج مالها positif. يعني الا كان positif نقدروا نكتبوا على هذا الشكل هذا x ناقص جوج fois جذر ديال x ناقص جوج. علاش؟ لان x ناقص جوج و x ناقص جوج موجبين، وسط الجذر موجب، يعني كاينه في الرياضيات نقدروا نكتبوهم هكا، يعني ان هذا كيساوي x ناقص جوج. يعني بلاصة x ناقص جوج نعوضوها بهذا القيم هذا، x ناقص جوج fois جذر ديال x ناقص جوج عامل على x ناقص جوج. هاد x ناقص جوج تمشي مع هادي، تمشي مع هادي. Alors نمحيو هادشي عندنا هنايا. هنا حاولوا انكم ديما تكتبوا la limite هنايا، هنايا limite راه غير ما كتبتهاش، حنا نكتبوها هنايا donc فيها جوج، حنا نديرو plus. يلاه اش غتبقى لنا؟ تبقى لنا جذر ديال x ناقص جوج. راه نعوضو دابا x بجوج، جوج ناقص جوج هي صفر، يعني عطينا صفر، يعني كتساوي لنا f de deux، c'est bien. يعني كنكتبوا له هنايا شنو كنكتبوا له؟ f est continue à droite. ما تكتبلوش continue en point deux deux، لا، continue à droite en point deux، ضروري point deux، كتبوها مزيان هكا deux. يعني ان هاد la fonction continue في هاد ال point à droite في ال point deux، صافي. يعني الا كتبتي له f est continue en point جوج راه غادي يحسبها غلط، خاصك تكتب له à droite، à droite، لان عندك انت المجال على هذا الشكل هذا، صافي. Alors نشوفو ال partie الثالثة شنو كتقول. Alors نمحيو هذا الشيء، هذا المثال كامل نديرو بحال هكا. Alors نديرو مثال اخر، نديرو واحد على ثلاثة ناقص x، هنايا نديرو نيت جوج، نقلبو هذا. كان عندنا هنا x اكبر من جوج، دابا x اصغر من جوج، صافي. باش نبينوها droite ونديرو f de جوج كتساوي واحد، c'est bien. Alors نقراو ال définition ديالنا بشوية علينا. Soit f une fonction définie sur واحد ال intervalle de la forme، شوف la forme ديال gauche وشوف la forme ديال droite، يعني خاصو يكون على هاد ال intervalle اللي défini، هاد domaine définition ديال ال fonction خاصو يكون عليها بحال هاد الشكل هذا، صافي. عاد باش كنبينوها à gauche بوحدها، صافي. On a dit que f est continue à gauche, c'est bien, en x0 si seulement si la limite نتاع x tend vers x moins، هنا x plus هنا x moins. X moins باش كنرمزو لها؟ نقدروا ان نقولوا x tend vers x moins ولا نديرو x اصغر من x 0، صافي. X اصغر من x 0 هي x اصغر من جوج، c'est bien. Alors كتساوي لنا f de x 0. هادشي اللي غنديرو c'est simple كيما درنا في البارتيات الاخرين، خدموا هادي. Alors اشنو غنديرو؟ غنحسبو نشوفو ال domaine définition. الا ما كانش هذا كما درنا، الا ما كانش هذا شكون هو ال domaine définition ديال هذا؟ الا ما كانش عطينا f de جوج كتساوي لنا واحد. غادي نجيو نشوفو يعني x هنا راه كنخدمو غير بهذا اللي عطينا ان هذه معرفة في x اكبر x اصغر من جوج، يعني domaine définition هنايا، عفوا يعني domaine définition جوج، جوج تجي بحال هكا، جوج حتى ل moins l'infini، صافي، جوج حتى ل moins l'infini. ولكن هنايا عطانا l'image ديال جوج، يعني جوج داخله، يعني كنبقاش تبقى هكا، تبقى هادشي راه فهمنا، صافي. D de f كتساوي لنا moins l'infini جوج كما كنشوفو. هذا واحد petit exemple كما كنشوفو. Alors هنايا عندنا هذا الشكل هو هذا، يعني خاصنا نمونطريو غير à gauche، صافي، هادشي اللي غنديرو. Alors نحسبوها، limite ديال x كتمشي ل deux moins، صافي، ديال 1/3 ناقص x. الا عوضنا هنا بجوج غتعطينا 1/1 كتساوي لنا واحد، وكتساوي لنا f de deux. C'est bien. Donc كتبو هكا، donc f est continue à gauche en point 2، صافي، en point 2، en point 2، صافي، c'est simple. Alors نحيو هذا، ضروري اننا نكتبو à gauche، حيت هادي يقولك هو في التمرين étudier. Étudier انت كتشوف واش نمونطريوها gauche، واش نمونطريوها droite، واش عاديه، واش gauche و droite، صافي، اربعة الحالات. Alors نشوفو الحالة الثالثه. الحالة الثالثة c'est simple، الا جينا نديروها graphiquement باش تفهمو مزيان. Alors graphiquement نديرو بحال هكا، نديرو exemple، حنا عندنا في ال point جوج، نقولو جوج، صافي، point deux، صافي، هاد ال point هاد، صافي، نقولو ان ال fonction دايرة بحال هكا في هاد ال point. ال fonction هادي هنايا droite، ياك، وجاية à gauche ودايره بحال هكا، جاية à gauche ودايره بحال هكا، صافي. ال point deux واش continue هي في ال point deux؟ ماشي continue، كما كنشوفوا انها تقطعات، مقطعه هنايا، c'est ما متصلاش، يعني ماشي continue في ال point deux، صافي. اجي نتايا تحسب شحال من واحد كيخطا في هاد الحالة الثالثة هادي. انت اجي تحسب limite في x حيت جوج plus ديال f de x، غتلقاها continue، صافي، continue، صافي. غتحسبها في جوج plus غتلقاها continue. اجي تحسب limite ديال x في deux moins، deux moins هنايا، غتلقى هاد ال fonction حتى هي continue، continue، صافي. واش الا تحققوا هاد deux conditions، هاد جوج conditions هادو، لقيناها continue في droite ولقيناها continue في gauche، غادي نقولوا انها continue في ال point deux؟ لا، خاصها تكون هاد الكتابة، خاصها تكون هاد limite ديال gauche كيساوي limite ديال droite كيساوي لنا l'image. ها هي limite هنايا في droite كتساوي لنا limite في gauche كتساوي لنا l'image. يعني الحالة الثالثة خاصو يكون هادو كيتساواو، هادو كيتساواو وكيساويو لنا l'image في deux، عاد باش نقولوا يعني الا كان كيتساواو وكيساوي l'image في deux، يعني كتكون بحال هكا. ها هي la fonction، c'est bien، كتكون بحال هكا. يعني دابا continue الا تحققوا هاد ثلاثة د les conditions، يعني كانت limite حسبتيها f de x حيث x tend vers 0 plus، يعني droite، وقيتيها كتساوي gauche، وقيتيها كتساوي l'image، صافي. راه شحال من واحد كينسى هاد l'image، كيبقى غير مونطري جوج وكينسى l'image. Alors نمحيو هذا. Alors نقراو ال définition دابا مزيان. Théorème: f une fonction définie sur un intervalle I. هاد I هادي راه fermé، ما كتبتهاش، intervalle fermé، fermé يعني intervalle عندنا fermé. في ديك كان بينو simple كيكون ouvert، بالنسبة لهادي خاصو يكون fermé ضروري، ما كتبتهاش هنا fermé. En x 0 كينتمي ل I، f est continue en x0 si seulement si f est continue à gauche et à droite en x0 وكيساوي l'image، يعني كيتحقق هاد les conditions هادي، صافي. Alors نديرو واحد l'exemple باش نفهمو مزيان شنو كنقولو. Alors نقولو ان f de x alors fermée. فوقاش كنقول واحد ال intervalle fermé؟ الا كان محصور، صافي، يعني جوج ناقص x بحال هكا au carré، وعطينا f de x كتساوي x اس 3 زائد x ناقص 1، وعطينا f de 1 كيساوي 1، صافي. Alors هنايا شنو عطينا الفوق؟ عطينا هنايا x c'est عطيك x اصغر او تساوي 1، يعني خاصنا نبينوها continue اش؟ À gauche، c'est bien. والجوج اش عطينا؟ x اكبر من 1، يعني خاصنا نبينوها à droite، c'est bien. يعني غادي نخدمو الحالة الرابعه. الا كانت بحال هكا الكتابه، عطيك بحال هكا الكتابه، يعني راه ال intervalle fermé، يعني راه محصور ما بين، كما كنشوفوا هنايا راه عطينا intervalle fermé. غادي يكون هنايا fermé في هذا المجال، وغادي يكون في هذه، غادي يكون fermé في هذا المجال، يعني غادي يكون fermé في المجال كامل، صافي. Alors هنايا كنطبقوا هاد الخاصية الثالثة هذه، خاصنا نبينوها continue في droite و continue في gauche. كي نديرو نبينوها؟ Alors تبع معايا، غنحسبوا ال limite ديال x حيث x qui tend vers a moins، لان هذه قلنا à gauche، هاد الاولى، صافي، ديال جوج ناقص x على x au carré. الا عوضنا هنا بواحد تعطيك جوج ناقص واحد هي واحد، تعطيك واحد، c'est bien. غنحسبوا ال limite الاخرى، x tend vers، كنشوفوا شنو عندنا هنايا، x كبر من واحد يعني a plus. نتمنى لكم كتفهموا شنو كندير. يعني هنايا تعطينا x اس 3 زائد x ناقص واحد، غنعوضو واحد هنايا، واحد مع واحد مشات، تبقى لنا واحد، يعني واحد، ياك؟ وعندنا f de واحد كيساوي واحد. Donc اشنو عندنا؟ عندنا limite ديال x tend vers 1 ديال جوج x ناقص هنايا جوج ناقص x كل au carré، اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا limite ديال x tend vers 1 plus ديال x اس 3 زائد x ناقص واحد كيساوي لنا f de واحد. Donc الا تحققت هادي، donc f est continue en un، لان تحققت لنا الكتابه. الا تحققت هذه الكتابة كنقولوا انها continue en point 1. الا تحطت لنا بحال هكا ال fonction، يعني خاصك تبينها gauche وخاص تبينها droite وخاص تبين ان ال limite ديال gauche وال limite ديال droite كتساوي l'image، c'est simple. دابا سالينا ال partie ديال la continuité، c'est simple. بالنسبة لل point، يعني عندنا اربعة الحالات. الحالة الاولى وهي فين كنبينوها عاديه، الحالة الثانية فوقاش كنبينوها droite بوحدها، الحالة الثالثة فوقاش كنبينوها gauche، الحالة الرابعة وهي اللي درنا هنايا، اللي كنبينوها continue في droite et gauche وخاصها تساوي l'image، صافي. نتمنىكم حظ موفق في الدراسة ديالكم. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بالنسبة لل continue في المجالات، في ال intervalle، c'est simple، هذوك يجوا مال البساط. يعني انك قلنا، كما قلنا، la base ديما في هاد la continuité، في المساله، في المحاد، كيبقى la base كيفاش كتحسب limite، كيفاش كتحسب الاشتقاق، كيفاش كتحسب ال domaine définition. هاد الثلاثة خاصك تضبطو. راه درناهم في راه كاينين في la chaîne، هادوك هما كلشي، يعني كيفاش كتحسب limite وكيفاش كتحسب الاشتقاق وكيفاش كتحسب ال domaine définition. الاشتقاق ان شاء الله راه غادي ندخلو له، غنوريكم كيفاش كنحسبوا الاشتقاق جميع الحالات. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.